هبدأ اقلبها بالشكل ده واظبطها جدا. انا دي قطعتها جيبة بالشكل ده، اتأكد منها ان انا مسوياها، ان انا سايبة هنا قد هنا. ابدأ بقى اخيطها ما شدش الخيط عشان تبقى مظبوطة معايا. اهي بعد ما ركبتها شكلها، هروح قلبيها تاني وهجيب الشنطة وهبدأ ادخل دي بالشكل ده كده، وهاجي هنا اتني حتة كده وهبدأ اخيطها. بس نروح فاتحين الشنطة قوي كده ونبدأ نظبط الجيبة بتاعتنا اللي احنا عملناها في الوش كده، ونتني اول حتة. هدخل الابرة بالشكل ده وهاجي بعد ما اعمل كده ارجع تاني هنا بالشكل ده وامشي تاني وارجع تاني. افضل شغالة كده وهرجع له كده. خلصت الخياطة بتاعتها اهي من جوه. انا عملت الدراع بتاعها، هوريكم دلوقتي انا عملته ازاي. هجيب اول هسحب الخيط بالشكل ده وارتفع سلسلة، وهاجي في نفس المكان اشتغل منزلقة، واللي بعديها
منزلقة، واللي بعديها منزلقة، واللي بعديها منزلقة. هفضل شغالة منزلقة. طبعا كل ما بتكبر كل ما بتبان اكتر. انا دلوقتي هركبها. بالشكل ده. يا رب الفيديو يكون عجبكم، ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكوا كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.